حبيبة قلبي ست مايا. خبرينا أكثر كمان عن آخر مشاريعك ست مايا. مثل ما خبرتك رح نخلص السي دي هلا، الألبوم. okay. قلت لك رح يكون two CD. اول سي دي كل الاغاني موجودين بقلبه القديمه، والثاني سي دي رح يكون من كلمات الشاعر احمد ماضي، رح يكون بقلبه 11 غنية. حلو. والاغاني رح تكون منوعة بين مصري ولبناني، في بوسطه، في شرقي، في يعني الاغاني كثير منوعين، وانا اكيد ال fans رح نحن يعني exclusive من برنامجنا عم بتكون ست مايا عم تطلق الالبوم تبعها، صح؟ شو شاطر انا عم حاول اخذك لأنا. ايه حبيبة قلبي، نحن اكيد انا بشرفني انه نتعاون سوا، وانت اخت وحبيبة قلبي واللي بدك اياه. ستنا حيكون معي زياد، حابب يسلم عليك. زياد هو رفيقي بال program. ايه ايه. Bonsoir ستنا العزيزة. Bonsoir، كيفك زياد؟ شو اخبارك؟ الحمد لله تمام. New Power كلها بتسلم عليك وبتدعي لك دائما بالخير. ميرسي كثير، thank you. من مستمعين، من أسرة إذاعية. أنا بدي أسأل ست مايا، شو حابة تهدي ل New Power؟ غنية، غنية صغيرة هيك. كل بوساتي وكل حبي وكل يعني أنا الصراحة امبارح مجربة، سلامة قلبي، علي حرارة. فانا صح الحكيم ما غني لانه عندي مهرجان الجمعة الجاي. Okay، انا من هون من عم تخبرنا انه في مهرجان، انا حقدم هيك scoop صغير لست مايا. نحن حنقدم فريق عمل مؤلف من 7 اشخاص يغطوا الحفل لست مايا ب New Power. شو رأيك؟ هيدا واحد. اثنين كمان 30 مجلة إلكترونية خليجية ولبنانية، لأنه ست مايا طلعت معنا على الهوا وهي ما بتطلع مع حدا على الهوا، مزبوط؟ كمان حيكون تقديم من New Power لست مايا. Thank you، merci حبيبة قلبي. أنا بتشكر اتصالك وميرسي، كنت منورة اليوم برنامجي، بالفعل أنت عن جد star. Thank you، merci كثير. ميرسي لوقتك. وآخر كلمة من حضرتك ل New Power. New Power، thank you كثير New Power، ودايما تابعوا اخباري على احلى راديو مع احلى مذيعين. طب ولا الي انا ليل احلى بوسات. حبيبة قلبي. لا انا هيك، انا هيك بغار كمان. ما يغار. ايه ما هو بعدنا عم يحكي. بعدني عم بقول لك هلا بغار انا ست مايا. حبيبة قلبي ست مايا، ميرسي لاتصالك، كلك ذوق. على امل نشوفك لامعة اكثر واكثر. ميرسي.